السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة أقدم لكم شرح مهم جدا على كارت الصوت فوكس رايت الخارجي. من أفضل الكروت الصوت اللي تقدر تسجل بيها فيديوهات على الكمبيوتر. توصل بيها مايك خارجي اللي هو أي مايك خارجي اللي هو بيركب له وصلة الاكس ال ار. الكارت الصوت ده يا جماعة بيدعم اليو اس بي اللي هي تايب سي. دلوقتي هنشوفها لما نفتح العلبة. تمام. الكارت الصوت ده يا جماعة كويس جدا، أنا جربته. لقيته كويس جدا في تسجيل الصوت. رابط الموقع هتلاقيه أسفل الفيديو لو حابب تعرف تفاصيل أكتر عن كارت الصوت الخارجي. بيركب على أي كمبيوتر، على أي لابتوب. بيركب عليه أي مايك من خلال الفتحة اللي هي الاكس ال ار هنا، اللي بتتوصل بيها على المايك الخارجي. تمام. بتتحكم في الأصوات من هنا ومن هنا. ده المونيتور اللي هو بيركب له سماعة في الأذن. تمام. دلوقتي هنفتح العلبة عشان نشوف محتويات العلبة من الداخل. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. هنفتح دلوقتي. طبعا انا مش خبير اصوات، لكن انا جبت كارت الصوت ده لما عملت عليه ريفيو كتير، فلقيت ناس بتسأل عليه كتير وناس كلمتني كتير على التفاصيل بتاعته، فانا حبيت اعمل لكم مشاركة النهارده مع كارت الصوت الخارجي. كل محتويات العلبة هي دي. بيجي بوصلة زي ما قلت تايب سي، اللي هي الشاحن، وصلة الشاحن اللي هي بتركب على أي الهواتف الذكية الحديثة. هنخلي الوصلة دي على جنب. نمسك الكيس دلوقتي. هنفتح الكيس. ادي الجهاز اهو يا جماعة. الجهاز صغير، حجمه صغير وخفيف جدا. كويس في تعديل الصوت. على لما تكون بتسجل صوت بتركب هنا الوصلة الاكس ال ار. بتتحكم في الصوت من هنا ومن هنا. تمام. وده ازرار التشغيل. لازم لما بتوصل بتدوس على الزر ده عشان يشتغل معاك 48 في. هنا برضك الوصلة بتاعت التايب سي اللي هي دي، وبتوصل التانية بالكمبيوتر اهي. بتوصل دي بالكمبيوتر، وبعد كده بتجيب الوصلة الاكس ال ار بتركبها هنا. ده كان شرح على الكارت الصوت. ان شاء الله هقدم لكم شروحات كتير، وفي تعريف كمان لكارت الصوت. لو حابب تعرف التعريف بتاعه هتلاقيه اسفل الفيديو في الوصف هتلاقيه. واي تفاصيل حابب تعرفها عن كارت الصوت الخارجي ده هتلاقيها برضو في الوصف اسفل الفيديو على الموقع. ادخل على الموقع وشوف كل التفاصيل الخاصة بكارت الصوت ده. ويا ريت يكون قدمت لكم شرح كويس ومفيد ليكم. ولو حابين تعرفوا تفاصيل اكتر كلموني في التعليقات او تواصلوا معايا من خلال صفحتي على فيسبوك. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان نقدر نقدم لكم مزيد من الفيديوهات.